أسترو مارينا مع الفلك العالمي محسن عيفاء. الحمل يوم برج نهار الثلاثة، قلوا رد بالك متقدم بذلك، حاولك تحط ساق على ساق، ثبت أمورك على كل شيء. الحمل قاعد ديما لاهي، لكن ما عرفش روحه كيفاش يخرج بالمعزق. الثور عنده برشة تحركات، يحب يفاجأ برشة ناس بالبهرة. البهرة انت عنده، هو عنده ياسر اللي في مخه، لكن ما عرفش روحه كيفاش يقدم. الجوزة ديما مشغول، مش قاعد إليه، مرات يقدم مرات يوخر، ديما لاهين بي أكثر من لازم. قل له أجاوزها كون مريقل. السرطان كوكب من الشمس، عنده برشة إخمام، عنده بعض النزاعات بعض عباد، يحب يكسب برشة ناس لكن ما نجمش. الأسد ليوم نهار الثلاثة، يحب يفاجأ برشة ناس بالمفاجأة امتاو، لكن عنده هدية بعد 9 النهار. العذراء ياسر مشغول، يخمم لكن ديما تعب، يحب يعمل برشة حوايج لكن ما نعمل حتى شيء. قل أرد برك متسرع. الميزان الميزان طيب، لكن زلت لسانه هو اللي هلكته. قل له ماذا بك ديما قول حاجة بالكتمان، ما تسرعش برشا ناس. العقرب قاعد ديما يقدم لكن ما نجمش. قل له ساعات تبدأ أصل الدنيا وساعات يقرحك ديما فات، ماذا بك كلمة حتى حد. قل له أصبر تنال. القوس ديما يتقوس، لكن ديما يصبح مش قد بعضه، لكن عباد تحفر له، لكن نقول لك تنجى منهم. الجدي ديما عنده برشا ناس بمرسات، لكن نقول لك قبل ما تقدم خدوة ثبت أمورك. الدلو مرات فرغان مرات مليان، يحب يعمل برشا حوايج لكن الثرثرة نتاعه هو اللي هلكته. الحوت يحب يجاوز، يحب يعمل، يحب يقدم لكن ما نجمش، لكن الحوت ديما أكلها في جنبه. أسترو مارينا مع الفلك العالمي محسن عيفاء.